السلام عليكم. السلام عليكم بنتي، بخير؟ بخير الحمد لله. كي دايرة، بخير؟ بخير الحمد لله. كي متفقين؟ مزيان، بخير. الله يحفظك، بارك الله فيك، الله يجزيك بخير. انت هانيه؟ هانيه الحمد لله. انت فايته طلعتي معايا؟ لا. ما عمرك ما طلعتي معايا؟ لا، ما عمرني ما طلعت معك. مرحبا مرحبا. اشنو سميتك اختي؟ سميتي وفاء. وفاء، مرحبا اختي وفاء. نهار غليظ هذا. ربي يخليك. الله العظيم بالله منورة تبارك الله. ربي يخليك، شكرا في عويناتك. الاصل ديالك منين؟ في المغرب، من الرباط. الرباط، تبارك الله، الرباط، رباطيه الاصل؟ زدت في الرباط، رباطيه الاصل. هاكاك رباطيه. ودابا انت في ساكنة؟ انا ساكنة دابا في اوروبا، في برشلونة بالضبط. برشلونه، مزيان. وشنو، شحال في عمرك؟ 24 عام. تبارك الله، باقا صغيرة. ربي يخليك. وفاء، 24 عام، في برشلونه. انت من الرباط الاصل ديالك. شحال انت في برشلونة دابا؟ في برشلونة شي 6 سنين، ولكن عامة جيت لهنا لاسبانيا في عمري 5 سنين، جيت صغيره. هاكا، مزيان مزيان. وانت فايته مزوجه، مطلقه؟ مجوجه ومطلقه. دخن عليك بالله. علاش؟ علاش طلقتي؟ ما انت ماشي ديال الطلاق. و مع كتاب وصافي، كتاب وصافي. ما لانه كان، فهمتي، كان غير زواج العائلة ودخلت العائلة وكان داك الشيء مربج من ال départ، بدا خايب وكمل خايب اصلا ما. هاكاك. واش من العائلة ديالك هو ولا؟ آه، من العائله. زواج العائلة ما كيصدقش صراحة. عادي، دازت وصافي. ما نحكمش عليه وما يحكمش عليا ما. هاكاك، واخا. قولي لي وفاء، انت شنو كديري في حياتك؟ انا كنخدم. فاش؟ الخدمة ديالي كنخدم في oficina. الخدمة ديالي comptable. comptable؟ ديال- محاسبه؟ محاسبه. كندير الحسابات، كندفع ال nómina، كندير الخلاصات. مزيان مزيان. وانت كتكمي، كتشربي، تبلي شي شوية سميتو بالشيشه؟ لا والو، لا كمية لا شيشة لا والو. دخلني عليك بالله، زعما ما كاينش البلية؟ ما كاينش البلية، ما كاين لا بليه لا حتى شي. اللهم لك الحمد. وكتصلي صلاتك ولا ما كتصليش؟ و ما غاديش نكذب، مرة مرة هي الصلاة لابد منها، كنصلي ونقطع ملي. واخا. قولي لي، هاد السيد اللي انت ما ولدتيش حقا؟ لا. هي ما كتولديش؟ لا، ما عرفتش باقا. ما في وقتها كنت كناخذ، ماشي بالضبط نهضر في التفاصيل. لا، واش انت مريضه، عندك شي مرض؟ لا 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 لا. حيت قال لك كطلع عندي هنا كتقولي رفقي انا ما كنولدش، ماشي قلنا لك التفاصيل، غير باش الراجل يعرف واش. لا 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 لا، الحمد لله، ما عندي حتى شي مرض، ما عندي حتى شي عطل، ما عندي حتى شي حاجه، الحمد لله. كنمشي للطبيب ديالي في العام. اللي كنعرف انا ما عندي حتى شي عطل، الحمد لله. الحمد لله. وبالنسبة ل هاد السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ بين ال 25 عام ل 35 عام، نكون فايتني غير ب 10 سنين ال maximum، وبزاف 10 سنين. بين 25 عام حتى ل 35 عام. اه ouais. ها هذا قبل ما يتزوج بك خصنا نرقدوه في جافيل. علاش؟ ايوا تبارك الله، هذا الجمال كله راه خاصك شي انسان تبارك الله يكون ديرها يكون. ربي يخليك، ربي ايوا يخليك في عويناتك. صراحة خاص يكون عويناتك. انسان في المستوى، ماشي زعما. ربي يخليك. لا شوف، مني انت قلتي هاد الهضرة هادي صافي طلعتي لي ال moral والله. ولا هذا هو الواقع، تبارك الله عليك، ما كما شفنا كما تبقاي. وشنو هو المواصفات اللي باغا في هذا الراجل؟ والو.